السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله راني جبت لكم اون غوسات بزاف هايله، وكنتوا طلبتوها لي بزاف في الفيسبوك، اللي هي لي بوب كيك. انا راح نديروهم غو فرومبواز. هاد لا غوسات تجي بزاف هايله، ننصحكم بزاف تجربوها. دونك واش نسحقوا عندي هنا؟ نسبقوا قبل بوغ لي بوب كيك. انا صراحه ما فنديرها بالمولي كيك ولا بلا جينواز، مي كوم جاتني كوموند شويه مزروبه. كيما نعرفوا المولي كيك وراح يقعد لي حتى ساعه وربع داخل الفوغ. دونك انا حنديرها كيما نقولوا مسكوتشو، تجي بزاف خفيفه وتجي بزاف هايله، وطيب لنا تمدم ربع ساعه يعني تكون واجده. واش راح نسحق؟ عندي هنا 4 حبات تاع البيض، عندي كاس تاع السكر، كاس اللي يرفد 250 ملل، كاس تاع الحليب، راح نزيد ندير كاس تاع الزيت، عندي زوج تاع لا ليفور، وهنايا عندي 2 كيسان ونص تاع الفارينه نفس الكاس اللي قصت به. راح ندير مغرفه صغيره تاع لافاني، وهنايا راح نديرها بعطر تاع الفرومبواز. كل وحده دير العطر اللي حابه، اللي حبت دير كاكاو، اللي حبت دير فخاز، ولا يعني قضيه تاع العطر تعاود تولي لكم. نبداو على بركه الله. نبداو بالبيض هو الاول. بسم الله. كما قلت لكم هاد لا غوسات كنت حطيتها يعني ديجا من قبل في لاشين يوتيوب، يعني في الاوائل تاع لاشين، واقيلا عندها واحد 7 شهور دوكا ملي كنت حطيت هاد الوصفه هاديه. يعني تجي بزاف ناجحه ونعتمدها كامل في كيما يقولوا في الكيك اليومي اللي نخدمه. هكذا عندي هنا 4 حبات ولاد الدجاج. يعني توجور كي نحطوا البيض البنات توجور نخلطوه شويه باش نحطوا فوقه السكر. لو كان نحطوا السكر هكا ديريكتومون نروحوا نديروا كاش حاجه، البيض هذا واش راح يصرالو؟ راح يتحرق. يعني هذه المعلومه كاين بزاف اللي ما يعرفوهاش. تقول لك لا جينواز تاعي وعلاه ما نجحتليش، ولا الكاطو تاعي وعلاه ما نجحليش. عمركم لا تحطوا البيض السكر فوق البيض وانتم مازال ما حركتوش. هكذا دوكا واش راح ندير؟ انا حنزيد مغرفه تاع لافاني. يعني انا ما نقدرش نستغنى عليها كامل في الحلويات ديالي، ما كايني درت اغون فرومبواز، مي لافاني هي اللي حتنحي لنا ريحه البيض. هكذا ونجي نزيد اغون تاع الفرومبواز، راني تعطي لنا الذوق واللون تاني. ما قلتلكمش المقادير، انا رايحه نزيد يعني مغرفه صغيره تاع ملون احمر. هنا درت تقولوا حوالي مغرفه كبيره تاع اغون فرومبواز، وعندي ملون احمر. راح ندير هكذا كميه قليله برك، راني حبتهم يعني لي بوب كيك تاعي داخل يجوا حموره. هكذا نخلط خي بيان حتى يذوب عندي هذاك الملون مع لاغوم تاع فرومبواز. يعني هنا لازم تحركوا مليح البنات باش يذوب لكم تري بيان داك الكولورون، ما يبقى لكمش هكاك حبات. هكذا دوكا واش راح بنفس الكاس راح نجي نكيل كاس تاع الزيت. فوالا يعني نفس الكاس اللي كي نبداو نكيلو به هو اللي نكملو به. انا هذا الكاس يرفد لي 250 مليلتر. هكذا يعني نبدا نزيد الزيت بالعقل ونحرك. دوكا تيك هنا البنات نجي نزيد الفارينه تاعي اللي قلت لكم 2 كيسان ونص تاع الفارينه. هنا كنت الفارينه يعني مغربلتها من قبل، راح ندير 2 كيسان، وهذاك النص يعني دائما نخلوه مع الاخر باسكو انا عندي هنا البيض تاعي يعني شويه صغير. واش راح نزيد؟ راح نغربل عليهم 2 باكيات تاع لا ليفور. وهنا الحليب توجور البنات لا روماركيتو ما درتوش في الاول مع السوائل، يعني في الكيك تاعكم ولا توجور دائما خلوا الحليب هو الخراني. يعني راح تحسوا الفرق في المسكوتش ولا في الكيك تاعكم. يعني كي نخلوا الحليب هو الخراني راح تجينا الكيك تاعنا راح يجينا شغل مشمخ لداخل ونديري مشرب، وهو لا لاستيس هاديه تجي بزاف هايله. يعني جربتها شحال من خطره بنفس المقادير، يعني كي ندير الحليب في الاول وفي الاخر ما حش تعطيني نفس النتيجه. هكذا نبدا ندخل هاد الفارينه ولا ليفور غير بالعقل.
فوالا. هنا دوك يبان الخليط يعني شويه ثقيل، ومن بعد نعاودو نحلوه بالحليب غير بالعقل برك. يعني هنا راني نشوف فيه هذاك ربع، راني رايحه نزيدو تاع الفارينه باسكو هنا ما تقالتش عندي، يعني من بعد كان راح نزيد الحليب راح تجرى لي اكثر. دونك راني راح نزيد هذاك 4 كاس ولا نص كاس تاع الفارينه. قلنا تخلي يعني فيها كامل في ربع حبات تاع البيض 2 كيسان ونص تاع الفارينه. ممكن ندخل هذا كامل ونعاود نولي. هاك البنات بعد ما دخلت كامل عندي الفارينه هذيك، واش راح نجي ندير؟ عندي هنا قلت لكم الحليب، راني حنفرغو على دفعات ونخلط يعني حتى تدخل لي هذه الكميه الاولى تاع الحليب، نزيد واحده اخرى يعني نقسمها على 3 هكذا، يعني نروحو غير بالعقل. هنا الا شفتوها ناقصه كولورو حبيتوها يعني روج يجي فونسي بزاف، راكو رايحين نزيدو لها، يعني ماشي حاجه يعني صعيبه. تشوفوا هاد كليرسات ولا تحبوا تزيدوا لها زيدوا لها. دوك انا نكمل ندخل الحليب تاعي بهذه الطريقه كما قلت لكم، نقسمو على 3 حتى تدخل عندي هاد الكميه الاولى، ونكمل الاخرين ونعاود نولي لكم. وهنا برك حبيت نقول لكم بلي الفوغ راني شعلاتو من قبل، يعني قبل ما نبدا نحضر الكيكه تاعي شعلت الفوغ تاعي يسخن، والسنيوه تاعي دهنتها بالزيت وغبرتها بشويه تاع الفارينه هكذا. دوك انا نكمل هاد الكميه ونعاود نولي لكم. هاوليك البنات الخليط اللي تحصلت عليه، هذا هو القوام ديالو. دوكاتيك نجي نفرغو في سنيوه اللي كنت قلت لكم دهنتها وغبرتها بالفارينه هكذا، ونجي نحبط كامل الخليط ديالي. والفرن او نسخن كما قلت لكم من قبل، دوكاتيك كان على اعلى درجه يعني لازم يسخن مليح، ومن بعد هذيك راني حنقصلو حتى 160 180 يعني كيما نطيبو مسكوتشو، كل وحده وتعرف الفوق تاعها. بصح وشنو راني حابه نطيبو ابلون، يعني ما نحمروش باش ما تروحليش لا كولور هاديه، يعني جوست ينشف برك ونحيه هكذا. يعني هنا السنيوه ما يهمش ديروا تجيكم رقيقه ولا خشينه ولا ما يهمكمش، باسكو انا رايحين نفتتوه يعني كي يطيب انا رايحين نعاودو نفتتو هاد لو كيك ديالنا. دوك هاتيك ندخلو انا يطيب ونشوفو كيفاش نكملو الوصفه. هاوليك البنات الكيك تاعنا بعد ما طاب، شوفوا كيفاش يجي خفيف ما شاء الله، اون بليس يجي شغل مشرب لداخل، ما يجيش ناشف بزاف. هايليك دوك هاتيك واش راح نجي ندير؟ انا رايحه نحكم هاد البسكوي هدايا ونجي نفتتو. نتوما البنات برك يطيبوه سيو مثلا، يعني انا غفلت عليه دقيقه برك حمر لي من تحت، نتوما سيو طيبوه كما قلت لكم في الاول ابلون. انا هنا يعني غفلت على الكوشه تاعي تمتم صبته حمار، يعني هاد الاطراف هادو ما نديرهمش، راني راح نفتتو كامل هكذا، يعني ما تجوزوش في الغوبو، دو بريفيرونس تفتتو هكذا بيديكم خير. فوالا انا نسيي نحي هذا التحتاني اللي حمر لي ما نديروش، كما قلت لكم نتوما سيو ما تخليوهش يحمر كامل هكذاك. دوك هاتيك انا نفتت كامل هذا البسكوي تاعي ونعاود نولي لكم. دوك هاتيك البنات هنايا واش راح ندير؟ راح نخدموا لا كريم اللي نطمو بها لي بوب كيك تاعنا. يعني لي بوب كيك كاين فيهم بزاف لي غوسات وبزاف طول كل وحده يعني كيفاش تخدمهم. هما يعني جينيرالمون لا جينواز هذيك ولا المولي كيك يطموه بلا كريم او بور، مي انا صراحه ما نفضلش لا كريم او بور، يعني فيها كميه كبيره تاع الزبده رايحين يجوا يقهموا. صافي كان واش راح ندير؟ راح نطمها بلا شونتيي، ولا شونتيي مانيش راح نطلعها بالحليب باش يعني تدوم لي الوقت طويل. راح نطلعها بالماء هكذا. عندي كيله تاع لا شونتيي، راني رايحه نزيد معاها كيله تاع الماء، كيله يعني تاع الماء نسيي نديرها ناقصه موان ان دوا. هاي ليك لا شونتيي عمرت الكيله كامله، وهنا كيله موان ان دوا. راح نجي نطلع لا شونتيي تاعي. واش راح نزيد لها هنايا برك؟ راني حنزيد لها اغوم تاع فرومبواز. فوالا هاي ليك عندي هنا
اغوم تاع فرومبواز. راح نزيد واحد الملعقه كبيره تاع اغوم فرومبواز، راح يعطي لها بو بزاف هايل. دوك انا نطلع هاد لاشونتيي ونعاود نوليكم. فوالا هايليك البنات لاشونتيي بعد ما طلعتها، هاي لازم تكون ثقيله شويه. دوك هذيك واش انا حنجي ندير، راح نطم بها. تحبوا يعني طمو غير بلا شونتيي برك، طمو بلا شونتيي. مي انا حنزيد عليها سوبر كريم. هاي ليك يعني شريت سوبر كريم كو تاع فريز، وانا واش درت عاود رجعتها فوق النار شويه، يعني واحد 5 دقائق غير دوب شويه، باش درت فيها مغرفه صغيره تاع اغون فرومبواز، باش يعني انا حبيت لي بوب كيك تاعنا يجوا كامل كو فرومبواز. يعني هنا ما راكمش متقيدين بكميه محدده تاع سوبر كريم ولا تاع لا شونتي، يعني زيدوا كل مره شويه هكذا وشويه هكذا حتى كي تتلم عندنا كامل هاد العجينه. نبداو بسم الله نطموها. يعني لازم تكون لاباط تاعكم ما تجيش بزاف جاريه وما تكونش محكومه بزاف، باش كي نشكلوا لي بوب كيك تاعنا ماهمش رايحين يحبطوا. باسكو البوب كيك راني حنشكلهم غير بيدي، يعني ماشي بهذيك كاين هي هذاك لو مول سبيسيال بوب كيك، مي انا يعني والفت نشكلهم بيدي باش نديرهم شويه كبار هكذا. هنا انا حنزيد شويه تاع سوبر كريم ونزيد شويه تاع لا شونتيي. يعني هاد الوصفه هذه رايحه تجي بزاف بنينه. كان رايحين نديروها بلا شونتيي ونديريكو تاكلو باتيسري يعني داخل، تجي ننصحكم بزاف تجربوها، تجي بزاف هايل هاد البوب كيك. فوالا دوكا هذيك هنا نسيو كي نشوفوا حتتشكل عندنا حبه، يعني ما تجيش مشققه. هنا راني رايحه نحبس. هاي ليك دوكا هذيك انا نغسل يدي ونجو تشوفوا كيفاش نشكلوهم كيف بعد ما تلمت البنات. لميت كامل الكيك هذا اللي عندي. واش راح نجي ندير، راح نوزنهم 35 غرام، يعني ما ديروهمش كتر وما ديروهمش قل، يعني هذا الوزن تجي الحبه تاعنا مليحه. يعني مع نزيدوا لهم بعض لا ديكوراسيون شوكولا تجي يعني الحبه مليحه. يعني كي تكون بوب كيك بزاف كبيره رايحه تجي شامته، وكي تكون صغيره تاني يعني ما عندها حتى معنى، يعني تجي صغيره ما نقدرش نبقى كيفاش نلصقوا لا ديكوراسيون. دونك راح ندير 35 غرام. دوك هذيك انا نكمل نوزنهم كامل هكذا ونجو نلصقوا فيهم هذوك لي تيج. هامليك البنات لي بوب كيك بعد ما وزنتهم كامل، يعني هاد الكميه عطات لي 30 حبه، يعني بالضبط هذه الكميه اللي درتها الحيطه عطات لي 30 حبه. دوك هذيك عندي هاد الاعواد هادوما اللي يتباعوا عند اللي يبيعوا دوزان تاع الكاطو. انا هادو شريتهم عند زيغالدا امبالاج. وهنا واش عندي دوبت كميه تاع شوكولا، راح نقص شويه هنايا هادوما ونجي ندخلها هكذا، يعني ما توشيوهاش كامل، لازم حتى تجمد هذيك الشوكولا باش ما يعاودوش يتنحاو لنا، باش من بعد كي نقلاصيوهم ما يتنحاوش ويبقاو شادين لوحدهم هكذا. دوك هذيك انا ندير كامل هادوما ونروح ندخلهم الكونجيلاتور حتى يبردوا مليح، وتشوفوا كيفاش انا رايحين نقلاصيوهم بالشوكولا. دوك هذيك البنات نجي نقلاصيو لي بوب كيك تاعنا. هنا عندي دوب شوكولا بلون، هامليك لي بوب كيك خليتهم نص ساعه في الكونجيلاتور حتى شدوا روحهم هكذا. ونجي نغطس الحبه تاعي في الشوكولا ونخليها تقطر شويه، يعني ما نحطهاش مباشره، يعني تجمد عليها شوكولا بالخف باسكو راهي بارده. ونجي نزيد نعاود نغطسها للمره الثانيه باش تشد مليح شوكولا هكذا ونحطها تقطر. دوك هذيك كان هنا البنات هاد لي بوب كيك قسمتهم مون دو كولور، راح ندير نص في البلون ونص راني حنديرو في الروج. دونك نكمل نقلاصي كامل في البلون نوريكم كيفاش نخدم شوكولا في الروج. دوك هذيك البنات نجوزو للشوكولا روج. هنا راني ذوبت شوكولا بلون، واش عندي هنا عندي ملون سبيسيال شوكولا
هنا يعني في هذه المرحله الا حبيتوا الغوش تاعكم يجي شباب لازم ملون تاع الشوكولا البنات. ما نقدروش نديروا هنا في هذا بالذات في هذا اللون هذا ما نقدروش نديروا لاباطاغوم تاع الفخاز، باسكو قد ما رايحين نديروا ما حش نلحقوا لهذاك الغوج اللي يكون شباب. اون بليس الشوكولا تاعنا رايحه تفسد، يعني كي نكثروا لها بزاف كي نديروا كميه قليله نحبوا كولور في الكلاغ معليش، مي كي تكون يعني لون احمر يعني قاتم كيما هدايا لازم ندير كولورون سبيسيال شوكولا. دوكا انا نبقى نزيد هكذا في الكولورون حتى نتحصل على اللون اللي راني حباته ونولي لكم. هاي البنات لا كولور اللي تحصلت عليها تاع لو روج. هنا برك ملاحظه البنات كي شفتها تقالت عندي شوكولا شويه باسكو قد ما انا رايحين نكثروا شوكولا عفوا الكولورون شوكولا تاعنا رايحه تتقال. واش زدت لها شويه تاع الزيت باش تعاود يعني تولي خفيفه. دوكاتيك نزيد نجيب لي بوب كيك هادوما نزيد نقصهم بنفس الكيفيه اللي درناها من قبيله. نحيبك هاد لاسباتول هكذا ونجي نغطس لي بوب كيك تاوعي فوالا. نستناهم بك يعني يحبط هذاك الزيت تاع الشوكولا ونحطوهم نفس الشيء فوق بابي كويسون كيما درنا من قبيله باش تحبط هذيك الشوكولا زايده. نزيد انا هنا معكم واحده اخرى هكذا راني غلفوا مليح غلفوها تري بيان. نسيي ندورها هكذا باش تحبط هذاك الزيت تاع الشوكولا باسكو هنا الشوكولا راهي بزاف ثقيله، يعني قد ما الشوكولا نديروا لها كميه كبيره تاع الكولون راهي رايحه تزيد تقال. دوكا انا نكملهم كامل بهذه الطريقه ونعاود نولي. دوكا تيك البنات بعد ما لي بوب كيك تاعنا نشفوا راح نجوزوا لا ديكوراسيون. واش راح نسحقوا في لا ديكوراسيون؟ عندنا اولا لا باتا سكر ولا عجينه السكر باللونين الابيض والاحمر، يعني نفس الالوان اللي طلينا بهم لي بوب كيك. بالنسبه لي عندي هذا المول تاع سيليكون تاع القلب وعندي هاد لاصيغي كيف تاع القلب طوابع. واش راح نسحق انا هنا؟ راني رايحه نلصق لي موتيف تاعي فوق لي بوب كيك بالسكر ديامون. هاوليك يعني نفضل لو سكر ديامون خير من لاكول اليمونتير. هنا عندي ان بانسون نسحقو باش نلصق به ونبداو بسم الله. يعني كي نبداو نخدموا لاباطا سكر توجور نبداو بلاباط اللي تكون كلير كيما البلون كيما نعرفوا بالخف يطاشا. دونك راح نسبقوا في العجينه البيضاء هكذا. وعجينه السكر بنات كاين بزاف اللي تقساوني باذن الله في الايام المقبله راني رايحه نحط لكم عجينه السكر اللي نخدم بها وتوجور نعاونوا روحنا بالدهن النباتي ولا الكريسكو باش تجينا الحبه يعني شابه ومدحوفه هكذا. نجي هنا ندهن لو مول تاعي. هنا لاباط بيان سور بعد ما تكونوا يعني تكون مخبيه ريحه شويه تجمد معاكم يسوفي تعجنوها يعني ميم با دقيقه 30 سكوند ولا هاي اللي كيفاش تولي. باذن الله انا حنشارك معكم وصفه تاعها. دونك واش ندير؟ ناخذ هنا كميه من لاباط سكر ونجي نحطها في هذا لو مول. يعني لو مول دائما كيما نقول لكم توجور لازم تخلوه نيفو، ما لازمش يجي بزاف، ما لازمش تجي لاباط سكر بزاف خارجه. كي تحطوا هكا لازم يجي نيفو واحد مع المول باش نخدموا يعني خدمه تكون شابه ومتقونه. دونك هكذا هنا عندي راح نحطهم في ان بابي ولا في سنيوه دو بريفيرونس. هاد العمليه تواسيوها مقبل ما تبداو كامل لي بوب كيك توجدوا لا ديكوراسيون هي الاولانيه تيبس ومن بعد تيك تخدموا بها. دوكا تيك هنا عندي كيف شويه عجينه تاع السكر راني حنفتحها بالحلال فوالا ونجي نفتح يعني نحلها شويه رقيقه باسكو لي موتيف اللي راهم عندي صغار. فوالا هاي اللي كيفاش فتحتها. دوكا تيك نجيب هاد الطوابع اللي عندي راح ناخذ المتوسط والصغير كامل. راني حنجي نقطع قلوب هكذا صغار ونحطهم هنايا. هاد العمليه نفسها راني حنكررها مع عجينه السكر الحمراء، يعني نفس المراحل اللي انا نخدموهم دوك
نعاودوهم بلا باتا سكر روج، وتشوفوا كيفاش نجو نديكوريو بهم. حنخدم كميه كما قلت لكم بالمتوسط وبالصغير كامل هكذا. يعني هذا حتى طلب لكم شويه وقت، لازم لكم شويه صبر، يعني تكونوا حابين تخدموا راح تخرج معكم نتيجه بزاف شابه. دوكا انا نكمل كامل هادو ما نخدمهم في البلون، ونزيد نخدم نفس الشيء كيما خدم دوكا نخدمهم في الغوج، ونعاودو نوليو نشوفوا كيفاش نلصقوا لا ديكوراسيون. دوكا البنات نجو نلصقوا لا ديكوراسيون تاعنا. يعني هنا كنت انا خدمت حبه من قبل، هاي كيفاش يجي الموديل هذا، يجي بزاف سامبل وشباب. بون واش راح نسحق، نبداو بالحموره هما الاولانيين كما قلت لكم دائما نبداو بلا باتا سكر اللي تكون لا كولور تاعها كلار. هكذا راح ناخذ كميه صغيره من السكر ديامو، ناخذ القلب ديالي واني رايحه ندير هكا، راح ندير شويه تاع لو سكر ديامو، ما تكتروش بزاف، شويه بك باش يلصق عندنا هذا مكان. نجي نحطوه هنايا فوالا، ومن بعد نحكم هاد القلوب الصغار. نفس الشيء نبدا ندير في لاكول ولا في سكر ديامو، ونلصقهم نحطهم يعني بشكل عشوائي، ما يهمش يعني ما فيهمش حساب، ولا نبدا نحطهم يعني مره ندير هذوك القلوبه الصغار كامل، مره المتوسطين هكذا. يعني هنا مع دوك الصغار روحوا غير بالعقل برك، ونجي نحط كامل هادوك ليكار. كما قلت لكم البنات ما تكثروش بزاف السكر ديامون، باسكو لا باتا سكر شوفوا تولي يعني تزلق، لازم ديروا قطره يعني كميه خفيفه برك باش تشد هذا مكان هكذا. ونجي ندير هاد القلوبه كامل في لي بوب كيك تاوعي. دوكا انا نكمل هادوما كامل بنفس الطريقه مع لي بوب كيك، يعني البيوضه والحموره هكذا. نزيد هنايا وحده، فوالا، نزيد وحده من هنا، يعني ديرهم كما قلت لكم بشكل عشوائي فوالا. هاي لي بوب كيك كيفاش تجي، يعني يجيو بزاف شباب هذا الموديل، يجي ما شاء الله. دوكا انا حنكملهم انا كامل بهذه الطريقه، نفس الشيء مع لي بوب كيك هادوما البلون بالغوج، ونعاودو نشوفوهم معا في طبق تقديم. همليك البنات لي بوب كيك راهم واجدين معنا، جاو ما شاء الله. ولا كانت عجبتكم لا فيديو ما عليكم غير ديروا لي جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.